بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر يا خالق يا خالق يا خالق يا خالق يا الله يا الله يا الله يا بارئ يا بارئ يا بارئ يا بارئ يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن الله يا الله هو الله الله يا الله هو الله اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إذا جاء نصر الله والفتح
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر يا خالق يا خالق يا خالق يا خالق يا الله يا الله يا الله يا بارئ يا بارئ يا بارئ يا بارئ يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن الله يا الله هو الله الله يا الله هو الله اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام سبحانك إني كنت من الظالمين إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر يا خالق يا خالق يا خالق يا خالق يا الله يا الله يا الله يا بارئ يا بارئ يا بارئ يا بارئ يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن الله يا الله هو الله الله يا الله هو الله اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته
اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك، وارزقنا وأنت خير الرازقين.